أي ثورة بتروح بتهجر شعبها، ليست ثورة، هي تخريب. لا أكيد البلطجية، لأنه برجع بقول لك هي مو ثورة، الثورة كلمة كتير مهمة. وأنا ماني مع النظام السوري. كانت مواقف وطنية. أنا مو مع النظام السوري، أنا النظام السوري. في ذكاء لأن رئيسي. إيه بس كان في خوف وقتها. تاج راسي. لو تنحى، لو تنحى أنا هخونه، أنا هخونه، هقول له أنت خائن. أنا مع الشعب ومع الوطن ومع قائد الوطن. أفتخر وأعتز بوطني، بسيادة وطني وبرموز وطني. بده يتناولها هو بقص لسانه وين ما كان يكون، ما بسمح له. أكيد سأدعم بصراحة، يعني سأدعم الرئيس الدكتور بشار الأسد. أنا مع الدولة السورية، أنا مع الجيش العربي السوري، أنا مع قوة المؤسسات، أنا مع قوة البلد.